مازال دابا انت مثلا كتعطي وصفات ديال تبييض مناطق حساسه، وحده بيضتي لها السعد ديالها وبيضتي لها منطقة حساسه، ما عندهاش حق تدبر عليك، تصيفط لك عشنايا رديتي له من زبالة ورديتي له قصر، راه ما سهلاش. عشنايا من زباله، من شوف، انا طفاية. غير فكره، شوف. بلاتي، من طفايه ديال الجوانات رديتي فيه الضوء، تبييض المنطقة الحساسه، مشيتي له وبيضتيه، درتي ليه الصباغه بيضاء ولا بيض، راجل ولا كيقول لها شوفي، بغيتي الطوموبيل خديها، بغيتي الدار خديها، بغيتي كذا، فهمتيني؟ زدتي لها في الارداف، فهمتيني؟ كتولي تلبس بيجام، راجل ما يبقاش يخفو 9 الليل ولا كل ساعة يجي للدار يقلب على ها، فهمتيني ولا لا؟ زدتيها، عطيتيها، ضربتي عليها، ركبتي لها قنبوره وتزادت شي لعيبه، راه تزاد سنتيم، راه عندك اجر. عمل لك كبر. واش فهمتيني ولا لا؟ والله قسما بالله كنطلعوا غير خالقينها، وحق الله العظيم. انا ما عمرني عقلت لعبت احكام ديال خوي عليك ولا بجغي عليك ولا ديري داكشي نهائيا. انت كديري وصفات. هي ابدا، انا كنطلع داكشي اللي كندير انايا كنعطيه للدريات صافي، الا بغات تدعمني راه كتدعمني، ما باش تدعمني واخا توصل فيا العظم. انا كندير الفن، انا عندي بطاقة فنان. انا نفسي هنا ما نقولش ليهم الا بغاو، راه انا كنعطيهم وصفات. انا كون بغيت نطلب كون درت فراشه في تيك توك من 6 الصباح حتى ل 6 الليل الاخرى. شوف. وعندي الوسائل، شوف، عندي الوسائل اللي غندير نطلب، ولكن انا ما نبيعش وجهي، انا ما نبيعش وجهي. شوف البركادي، ما تقولش راه ماشي ضروري انك تتلعب احكام صلخوي وتهرس عليك ولا ما تهرس عليك. شي الجميع كيف ما بيكون النوع ديالو، اللي يقول لك انا اللي كيتسنى داعم كيصيفط ليه كيطلب من الاخر. لا ماشي كيطلب. لا لا، شوفي، دابا انت كدير واحد spectacle، واش كتفهمي شنو spectacle؟ قاري شوية الفن. سير سير سير، نفهمك انايا. يصونيو علينا شي نوامر ما تعرفوا منين كيجيو، الله يغرق بهم شقف. انا شوفي اختي، كندير واحد spectacle انا، ياك عندي واحد ال produit كنبيعو، كما انت دابا مثلا انت كتزيدي في الضاله، تزيدي في العبار، وحده ضعيفة ما كان كيدافع حتى واحد، ملي كيتزادوا شوية les hanches كتولي عاطيه العين. كيولي عليها الخير. اش كتقول؟ شكون غزال؟ غزال هي مولات الزياده، فهمتيني ولا لا؟ البناء العشوائي، فهمتيني؟ واحد الانسانة مسكينه ما كاينش اللي كيدافع، كان بحال الكراطه، انت عطيتها وصفه صحيه، فهمتيني؟ كالتها العيبات، فهمتي؟ وحده مسكينه، اش نقول لك، عندها داكشي كيما نقولوا بحال الطفايه ديال الجوانن زرق، انت درتي لها produit بحال هاد ال produit مثلا. انا نقول لك، هي ديك السيدة خرجتي لها وصفه دارت بحال هكا ولا ابيض، سمحي لي، البيع وشرا هذا على هذه طلبه. عشني بيتي لواحد الانسانة منطقه في واحد الدوار اللي هذاك الدوار مهموش، لا فيه لا ضوء لا ماء لا بوطوات لا حنين لا رحيم لا فين لا غير في المدرسة والو. تي خاصنا نصوتوا عليك، خاصك تولي رئيس. الاخر ما كيبغيو يتكبسوا. بغيتي خاصك تولي رئيس ديال شي جماعة هادشي. ما لا، ما غاديش تفرض عليهم، هو سبحان الله العظيم هو الداعم كيكون محبة، اللي كيبغي يدعمك راه كيدعمك، اللي كيبغي يكبس ليك راه كيكبس ليك بلا ما تحتاج. غير كيكون واحد النوع، الا كيكون قلبك بيض كتشارك كلشي مع البنات وكتوريهم، ما كتسناش منهم مقابل، فهمتيني؟ وكاين بنادم نيت اللي كيكون عنده راه الطور ذلك الاخر ما كيلوحاش ليك، داكشي راه عادي. راه ماشي ساهله، قلت لك باش تضحك واحد الانسان ولا بلاتي نشوف هذا خونا المصطفى، حنا خدامين معاكم، واش فهمتي اش بغا نقول لك؟ فهمتك. انت راه كديري واحد ال produit كتبيعي لواحد عباد الله وكذا وكتفهمتي ولا لا؟ مازال ما درت produit، دابا كنعطيهم، ولكن نهار ندير produit غتكون داك الساعة. دابا واش كديري وصفات رياضية ولا جلسات ولا؟ كنعطيها وصفات انايا، كنعطيها لهم راه مشى ليا داك ال compte، انا ما كانش عندي كيفاش يرجع. ها؟